المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. الجانب الوطني أيضا لا بد أن نعتني به في ثقافة أبنائنا الشباب. لا بد أن تكون لديهم معرفة عن تاريخ المملكة منذ تأسيسها الأول، عن قادتها، عن ما يتعلق بما توارثه الأهالي عن آبائهم. يعني الجانب الوطني في غاية الأهمية. المملكة لها خصوصيات، تاريخ المملكة تاريخ متميز سواء في داخل المملكة أو في خارج المملكة، هذا أيضا ينبغي أن يعطى عناية تجاه أبنائنا الشباب. خصوصية المملكة أيضا في غاية الأهمية وهي مرتبطة بالجانب الوطني، سواء كانت هذه الخصوصيات تتعلق بالوطن. المملكة لها خصوصيات لا توجد في الدنيا، هي متنزل الوحي، الرسالة الإسلامية انطلقت منها، رسول الله عليه الصلاة والسلام خاتم الأنبياء والذي رسالته رسالة عالمية، من أبناء هذه البلاد، قبلة المسلمين، كل المسلمين أكثر من 1.5 مليار، لا تصح لأي منهم صلاة إلا إذا استقبل القبلة. الحج ركن من أركان الإسلام، لا يكمل إسلام المرء إلا إذا أدى هذه الفريضة في مكة المكرمة. هذه خصوصية مكانية متميزة لا بد أن تكون واضحة في أذهان شبابنا، ولا بد أن تكون متطلباتها أيضا واضحة في أذهان الشباب.